عقلك الباطن وسعادتك. ويليام جيمس مؤسس علم النفس عنده عبارة شهيرة إن أعظم اختراع في القرن 19 ليس العلم الطبيعي ولكن اكتشاف العقل الباطن. في الوقت اللي تدرك فيه قدرات عقلك الباطن وقتها راح تتذوق السعادة الحقيقية. السعادة المزيفة، نسمع كثير من الأشخاص في الوقت الحالي يقول لك البيت، السيارة، الزواج، المنصب، العلاقات، لما أحصل عليها راح أكون سعيد. ما أختلف معاك، كل هذه الحاجات مهمة في حياتنا، ولكن سعادتها مؤقتة وما توصلنا للسعادة الحقيقية، لأن السعادة الحقيقية تنبع من الداخل وما راح توصلها إلا لما تكون عندك ثقة تامة بنفسك وثقة بالله سبحانه وتعالى، وتوصل لمرحلة الانسجام ما بين العقل الواعي والعقل الباطن. وقتها حتوصل لحالة السعادة الحقيقية وتكون خير مطبق لحديث الرسول: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير. في نهاية الحديث: إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. وهذا ينقلنا للنقطة اللي بعدها: أنت تختار سعادتك. السعادة قرار وحالة ذهنية تعيش فيها. بعض الأشخاص يقول لك لما أوصل للحاجة هذه راح أكون سعيد. هذا الشخص فعليا يسوي كذا: أنا الآن حزين ومتضايق، لما أوصل لهدفي أصير سعيد، بسبب جهل ونقص معلومات. ولكن الشخص الواعي هو واعي للنقطة هذه، فتلقاه يسوي التالي: أنا الآن سعيد، ولما أوصل لهدفي تزداد سعادتي أكثر وأكثر وأكثر. بعض البشر بسبب التحديات اليومية اللي مروا فيها والعلاقات الفاشلة اللي عاشوها ونقص الأموال والمعرقلات اللي تجيهم كل يوم، قرروا أنهم يعيشوا بوعي الحزن ويتبنوا أفكار الحزن إلى أن وصلوا لمرحلة ووعي الاكتئاب. هذول الناس كيف وصلوا للحالة هذه وكيف عايشين يومهم أصلا؟ كيف يفكروا؟ تكتشف التالي: أول ما يصحى من النوم يقول لك اليوم شكله يوم مزفت، زوجتي ماني طايقها، مديري راح أتضارب معاه، ما عندي فلوس، وضع البلد شكله راح يصير أسوأ. كثرة تكراره للأفكار هذه جعلت واقعه حزين. فأي شخص عايش في المرحلة هذه حاب أقول لك مبروك. الله سبحانه وتعالى خلقنا على الفطرة إننا نكون ناس إيجابيين، مبسوطين، سعيدين، ونستمتع بأبسط التفاصيل. ولكن أنت قررت بوعي أو بغير وعي إنك تركز على السلبي وتعطيه الطاقة وتعطيه المشاعر إلى أن أصبح واقعك سلبي وطلعت عن الفطرة. فطالما أنت وصلت المرحلة هذه فتذكر إنه عندك القدرات والمهارات إنك تركز على الإيجابي وترجع للفطرة مرة ثانية. أي شخص أو أغلب الأشخاص اللي عندهم حزن شديد أو اكتئاب غالبا ما راح يشوفوا الفيديو هذا. فأطلب منك وبكل حب عزيزي المشاهد إنك توصل لهم الرسالة هذه: عندما أحصل على $1,000,000 سوف أكون سعيد. نسمع كثير واحدة تقول ما راح أكون مبسوطة إلا إذا تزوجت، ما راح أكون مبسوط إلا إذا عملت لي مشروع وطلع لي فلوس، ما راح أكون مبسوطة إلا إذا خلفت، ما راح أكون مبسوط إلا إذا ترقيت وصرت مدير. كثير من الأفكار هذه نسمعها من الناس اللي حوالينا، ولكن ننسى الصوت الداخلي، الصوت الأصلي اللي يقول لنا لو كانت لدينا الشجاعة للبحث في أعماقنا لاكتشفنا أننا نعاني
من فراغ، ونجلب الأمور من الخارج لنملأ هذا الفراغ، ولكننا نزداد فقرا. ما في مرة قابلت واحدة تقول ما راح أكون سعيدة إلا لما أتزوج، وبعد ما تتزوج حياتها تصير أسوأ. ما في مرة قابلت صديق قال لك ما راح أكون مبسوط إلا لما أشتري السيارة الفلانية، وبعد ما يشتري السيارة بفترة حياته تصير أسوأ. حبقتم بقصة لأحد المدراء في أحد المؤسسات اللي كانت قاعدة تدهور وتمر بظروف مالية صعبة. المدير هذا طرح فكرة للرئيس ونائب الرئيس، ولكنهم رفضوا الفكرة تماما. فالمدير هذا زعل منهم وعصب، وصارت بينهم عداوة، إلى أن حضر كورس للدكتور جوزيف ميرفي وعرف قوة العقل الباطن وكيف يقدر يستخدمه، فقرر بوعي أنه يكون سعيد ويسامح الأشخاص دول. في خلال أقل من أسبوعين دعا الرئيس ونائبه لاجتماع وقالوا إحنا نتقبل أفكارك وراح نبدأ نطبقها. وفي فترة بسيطة ازدهرت المؤسسة وقامت تعمل مبيعات، وحصل على تقدير من الرئيس ونائبه. ولأنكم حبايب قلبي عشان كذا قررت أن أعطيكم بعض أسرار السعادة في توكيد جدا قوي. أبغى كل واحد منكم يرددوا على الأقل 5 مرات صباحا، ويستشعروا ويشوف كيف راح يكون يومه بإذن الله أسعد وأجمل. التوكيد راح أتركه تحت في التعليقات. شكرا لكل الأشخاص اللي تابعوا الحلقة للنهاية. إذا استفدت من الحلقة اعمل لايك واعمل اشتراك في القناة وفعل جرس التنبيهات عشان تجيك الحلقات أول بأول. وأي شخص حاب استشارة أو تدريب خاص ممكن يتواصل معايا، وبإذن الله يوصل للشيء اللي هو يبغاه.